السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وصفة جديدة ضمن الوصفات الرمضانية. اليوم غادي نديروا هاد الفطائر شبيهة بالطاكوس او طاكوس بعجينة المسمن كيف ما بغيتو تسميوها. غادي نديروها بالحشوة ديال الشاورما، كتجي لذيذة وسهلة. دوزوا الفيديو تشوفوا الطريقة اللي استعملنا والمقادير. على بركة الله، انا عندي 500 غرام ديال لدان قطع درتو في الثلاجة في الفريغو حتى جمد وقطعته رقيق. ضروري تجمدوه الا بغيتو يساعدكم على التقطاع. كيجي ساهل في التقطاع. وقطعته رقيق على شكل شاورما. درت معاه حك ديال الياغورت طبيعي، اعشاب منسمه، توابل عندي الابزار، الثومه غبره، الخرقوم، الملحه، شويه سكنجبير، شويه ديال الكمون، وشويه ديال القزبر يابس، وشويه ديال التحميره حمراء. غادي نعطيكم مقادير بالضبط في اثناء الفيديو. شويه ديال صلصه الصوجا، الموطارد هادو، وشويه ديال زيت العود. هادو هما المقادير اللي غادي نستعملوا للصلصه ديال الدجاج. هنا من بعد ما قطعنا الدجاج كنخليوه يطلق شويه من الثلج يطلق. كنديروا الياغورت طبيعي، كنديروا تقريبا واحد الملعقه ديال لا موطارد. هاد الحشوه او هاد التتبيله البنات كتجيب الدجاج لذيذ. بالنسبه للاخوات اللي متوفرش عندهم العطريه ديال الشاورما، هاد التوابل راه تيجي غايه في اللذه وكيجي بنين. غادي نضيف شويه ديال صوص صوجا، تقريبا واحد الملعقه. انا هنا عندي اللي جاريه لايت. الا عندكم نتوما العاقده غادي ديروا غير النصف. غندير شويه ديال اعشاب منسمه. هادو الاعشاب المنسمه اللي كيكون فيهم الزعتره والزعتر واليازير وورقه سيدنا موسى مطحونين. وغادي ندير توابل. درت معلقه كبيره ديال البابريكا، ونصف ملعقه ديال ابزار، نصف معلقه ديال السكينجبير صغارين، ونصف ملعقه ديال الملحه، ومعلقه صغيره ديال القزبر، وراس معلقه ديال الكمون، ومعلقه صغيره ديال الثومه غبره. الا ما عندكمش ديروا واحد جوج ضريسات ديال الثومه حكوهم. صافي كنخلطوا هادشي مزيان. ودرت 3 المعالق ديال زيت الزيتون باش طري لينا هاد الدجاج مع الياغورت والموطارد باش يجي طري. لان كيف كنعرفوا القطع ديال الديك الرومي تيكونوا قاصحين شويه، سيرتو الصدر. صافي وكنخليو هاد الخلطه اطول وقت بغيتو، ساعه ساعتين 3 سوايع. تقدروا كاع توجدوها في الليل حتى الصباح تخدموا بها باش تشرب هذيك العطريه مزيان وتجي لذيذه. غادي دابا نديرها في الثلاجه واحد ساعتين حتى 3 سوايع بين ما وجدت العجينه، وغادي نجبدها باش نشحرها. هنا بالنسبه للعجين غادي ندير عجين ديال المسمن عادي. غادي نحتاجو فيه 500 غرام ديال الطحين الفورص اللي مغربله من قبل بطبيعه الحال. هنا كنعبر بالكيسان. غادي ندير 5 الكؤوس ديال العنبه. كل كاس كيوزن 100 غرام، ما تعمروهمش بزاف باش تجيو في 500 غرام نيشان. الا عمرتوهم راه غادي يعطوكم 550. هنا غادي نضيف شويه ديال الملحه حسب الذوق، انا درت معلقه صغيره. وغادي ندير شويه ديال الزيت النباتي، تقريبا واحد 2 معالق حتى 3 المعالق باش كتجينا العجينه طريه. صافي. وغادي ندير واحد المعلقه ديال الخل. خل اي نوع عندكم، خل ابيض ولا هذا الخل يعني تستعملوه. صافي. وغادي نجمع بالماء. انا هنا درت غير الماء بارد. غادي تهز ليا هاد 5 الكؤوس، غيهزوا ليا 2 كيسان عامرين. انا هنا راه ما عمرتش الكيسان، انتم الا عمرتوا الكيسان حتى لحد الفوق راه غادي تهز لكم 2 كيسان. صافي. غادي تجمعوها، غادي تحاولوا تدلكوها واحد شويه. والماء بطبيعه الحال غادي تضيفوه تدريجي، لان كاين الطحين اللي كيشرب وكاين اللي ما تيشربش. صافي. غادي تضيفوه بشويه بشويه حتى وكان تجمع لكم العجينه. صافي. غادي تجمعوها مزيان، تحطوها فوق سطح العمل، وتعطوها واحد شويه الكف، تدلكوها واحد شويه، تقريبا واحد 5 ديال الدقائق. كيف ما غتشوفوا معايا غير بالكف، ما تزيدوها لا الماء لا طحين لا حتى شي حاجه. فهي كتكون كتلتصق باليدين، ولكن مع الدلك صافي كتجمع وكتعطينا عجين لين كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نرجع الاناء نغطيها ونخليها حتى وكان نوجد الحشوه وتبرد الحشوه، وصافي ونرجعوا باش نوجدوها. هنا ماشي مشكل ان الحشوه تبرد، لان اصلا العجينه غادي نديروا لها نص ديال الطياب، ماشي مشكل. صافي. هنايا في مقلاه درت شويه ديال الزيت نباتيه، شحرت واحد 2 بصلات. نتوما البصله على حساب الذوق. صافي. ودرت معاهم واحد القريصه ديال الملحه، شحرت البصله شويه حتى دبلات. وهنا ضفت الخليط ديال الصدر ديال الديك الرومي او لدان اللي تبلنا من قبل.
وغادي نشحروه مزيان مزيان بدون اضافه لا زيت لا حتى شي حاجه، فقط ديك المعلقه ديال الزيت اللي درنا مع البصله في الاول صافي. وغادي نخلوه يتشحر. هنا غادي ندوز العجينه، غادي نكورها كويرات ونخليها تطلق كيف ما شفتوا معايا. انا غادي نخدم هنا وهنا، ما غاديش باش نربح الوقت غادي نقطع العجينه كويرات ونحطها تطلق شويه باش تعطيني الطوع في الدليك كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. وغادي نغطيها ونخليها هنا. من بعد ما شحرنا الحشوه كيف ما شفتوا ضروري نخلوه يتشحر مزيان على نار مرتفعه باش ما يطلقش لنا الماء، ونخليوه حتى وكان نوجدوا من بعد ما يطيب بطبيعه الحال نطفيو عليه ونخليوه حتى نوجدوا الكويرات ديالنا. هنايا من بعد ما طلقت الكويرات درت لهم شويه ديال المايزينا، ضروري التوريق نورقوهم بالمايزينا باش يجيونا زوينين وصافي. ونوريكم الطريقه ديال الطهي ديالهم، طريقه سهله غير في المقلاة ديال الخبز ديك الغليظه. غادي نورقو بمساعده ديال المايزينا كيف ما شفتوا معايا، نرققوهم مزيان على شكل ديال الرغيفه ديال الرفيسه اللي كنديروا ديال المسمن رقيقه على هذا الشكل هذا. انا ما بغيتش نزرب الفيديو باش تشوفوا الطريقه ديال التوريق. هنا العجينه كيف ما كتشوفوا فيها فقاعات يعني راها ناجحه. غادي ندير لها غير النصف ديال الطياب، ما غاديش نطيبوها مزيان باش ما تقصاحش. ضروري هاد العجينه طيب غير نصف طيبه باش ملي نبغيو نعمروها ونطويوها ما تقطعش لينا. هنا غادي نبقى نورق العجين كيف ما شفتوا، ضروري نورقوا من الوسط نخرجوا العجينه للجوانب ونورقوا الجوانب كيف ما شفتوا معايا باش ما يبقاوش غلاضين ونرميوها. هنا من بعد ما رميتها المقله تكون سخونه والعافيه تكون متوسطه غاديه المهيله باش ما يقصحش لكم هذا الخبز. الا كانت مجهده راه غادي يقصح. صافي كنخليوها واحد شويه حتى كتبان لنا نشفات، غير تنشف شويه تبان لنا تشمعات ونقلبوها على هذا الشكل هذا. ما نخليوهاش تحمر باش ما تقصحش، نقلبوها صافي غير واحد شويه تهض ونحيدوها. استمروا بهذه الطريقه، نبقاو نطلقوا الكريات بالمساعده ديال المايزينا ونحطوهم في المقله على هذا الشكل ونحاول نقادوهم باش ما يجيوناش مخسرين في الشكل ديالهم صافي. ونخليوهم غير يتشمعوا كي قلت لكم ونقلبوها غير تنشف واحد شويه صافي ونحيدوها. انا غادي نستمر على هذه الطريقه حتى نكمل الكريات ديالي كاملين ونرجع معكم. المهم البنات من بعد ما كطيبوا العجينه ديالكم ضروري ديروا لهم شي منديل وتحطوا وحده فوق وحده، واللي طيبتوها تغطيوها ببلاستيك غذائي وتديروا عليها منديل اخر باش يجيو رطبين على هذا الشكل هذا. الا ما غطيتوهمش غادي يقصحوا وغيجيوكم صعابين في الخدمه، يعني غيولوا يتقطعوا لكم. كيف ما شفتوا معايا انا هنايا العجين عندي رطبه غادي نغطيها وندوز باش ضروري تغطيوها بالميكا باش يرجع لها هذاك الصهد ويرطبوا. هنا غادي ندوز باش نمونطي لكم الطاكوس او الفطائر اللي على شكل طاكوس اللي درنا. غادي نطيب النص ديالهم البنات في الاله ديال بانيني والنص غادي نطيبهم في المقله صافي. هنايا غادي نوجد العناصر باش غادي نعمر هذا الطاكوس. عندي لا موطارد، المايونيز، شويه ديال الخس، شويه ديال الفريت، والصلصه ديال الصدر ديك الرومي اللي وجدنا، والفرomاج مربعات ديال الساندويتش، شويه ديال الهريسه. وانتم بالنسبه لهاد لي صوص اللي متوفرين عندي انا، الا عندكم نتوما لاصوص الجيريان ديروها راه كتجي واحد المذاق زوين. ما عندكمش غير هادو راهم تيعطيو واحد المذاق رائع مقارنه مع العطريه اللي درنا في الدجاج ديال الشاورما. كتجي لذيذ هاد الطاكوس البنات وكيجي ما نقولش لكم جربوه ان شاء الله غادي يعجبكم. كناخذوا قطعه ديال العجينه ديال الفطائر اللي صيبنا، كنديروا شويه ديال لا موطارد، شويه ديال الهريسه، شويه ديال المايونيز، كنخلطوهم كنحطوا عليهم الحشوه ديالنا ديال الدجاج اللي صيبنا، الدجاج والبصله اولا الديك الرومي. الا ما عندكمش ديك الرومي ديروا الدجاج حتى هي كتجي زوينه، ولا الكفته تقدروا تعوضوا هاد الديك الرومي باي حاجه بغيتو. انا غادي ندير شويه ديال الخس، تقدروا تزيدوا شرائح ديال المطيشه، تقدروا تزيدوا الزيتون دوائر، تقدروا تزيدوا كورنيشون محكوك، لكم الاختيار. انا هنا اكتفيت بهاد العناصر على حساب غادي ديروا داكشي اللي كياكلوه لكم الوليدات. انا هنا هادشي اللي بغاو ودرتو. درت شويه ديال الفريت وغادي ندير واحد القطعه ديال الفرomاج ديال او الجبن مربعات صافي. وغادي نطوي نجمع الجوانب على هاد الشكل هذا
وغادي نجمع ليها القنيطات ديالها صافي، ونحطها جانبا ونستمر كلهم حتى نكملهم. وغادي نبريسيهم، النص غادي نبريسيه في البريصه ديال البانيني، والنص غادي ندير مقله ديال اللي ما كتلصقش، وغادي نرشها بشويه ديال الزيت، غير تقريبا نصف معلقه صغيره باش ندهنوا هذيك المقيله صافي، ونحطوا فيها القطع ديالنا ديال الساندويتش، ونبقاو نوركوا عليها باش تاخذ الشكل مربع حتى تحمر. دغيا كتحمر، ما تخليوهاش بزاف، وتبقاو تقلبوا فيها من الجوانب حتى كتحمر صافي، وكتزولوها وتحطوها. هنا غادي نعاود معكم واحد اخر. كنظن انا الطريقه ديال الطهي ديال التاكوس ما صورتهاش، لان كانت الوقيته ديال الافطار ودركني الوقت، ما بقاش لي وقت باش نصور. البنات غير سمحوا لي، المهم الطريقه راني شرحتها لكم واضحه. كتعمروا وكتديروا في البانيني عادي حتى كيتبريسا وتجبدوه، ومن بعد ديال المقله راني قلت لكم كيفاش ديروا ليه صافي. غادي نكمل معكم العماره ديال لي تاكوس ديالي او الفطائر اللي درنا. غادي نكمل ونرجع معكم في الشكل النهائي. كيف العاده كنديروا الساندويتش، فروماج ديال الساندويتش، كنديروا الفريت، الدجاج، شويه ديال الخس. انا المطيشه ما درتهاش، ما تيبغوهاش ليا الوليدات صافي. الا ما بغيتو المطيشه رققوها، ديروها شرائح رقيقه وديروها صافي. هنايا غادي نطوي وغادي نرجع معكم في الشكل النهائي ديال هاد لي تاكوس او ميني تاكوس اللي بغيتو تسميوهم سميوهم. انا درتهم صغارين شويه، جمعت ليهم الجوانب بزاف. لا بغيتو نتوما كثروا الحشوه وكبروهم صافي. من بعد ما كملت الطياب ديالهم هادو، طيبتهم في لاباري ديال البانيني، وهادوك اللي موراهم اللي كيبان لكم طايبين عاديين بيضين، هادوك طيبتهم في المقله، وبجوجهم تيجيو زوينين. كنتمنى الشكل ديالهم يعجبكم. شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، كيجيو البنات لذاذين، كيجيو زوينين وكيجيو غزالين البنات. ان شاء الله يعجبوكم، جربوهم وما تبخلوش عليا بالتعاليق ولي لايك. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، من الاستحسان ديالكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.